فرنسا، كل زاوية فيها بتحسسك إنه الحياة أكبر من اللي كنا مفكرينه. وأنا هون عم بتطلع بكل هالوجوه وبكل هالثقافات وبفكر كيف الموسيقى قدرت تاخدني من دمشق لهون، من حلم صغير بقلب شاب عنده صوت لمسارح بالعالم كنت شوفها مستحيلة. الدنيا ما كانت سهلة، في طرق طويلة، في تعب ما بينشاف، وأوقات بقول ما بدي أتذكرها، وفي لحظات كنت لازم آمن بحالي أكتر من أي وقت، يعني آمن بحالي أكتر من حالي بركي. بس يمكن الإنسان بيخلق مرتين، مرة لما يخلق ومرة لما يلاقي الشي اللي خلقان يعمله. وأنا موسيقى. أنا لقيت حالي بالموسيقى. كل غنية كانت خطوة، كل جمهور كان قصة، كل بلد علمني إنه الإحساس الحقيقي بيوصل حتى لو اختلفت اللغة والثقافات وحتى المغنى. جينيس مرتين، جوائز عالمية، سفر من بلد لبلد، ونوم على هدير الطيارات. بس أكتر شي بفرحني إنه صوتي صار جزء من ذكريات ناس ما بعرفهم حتى، صار جزء من هالحياة السريعة اللي عم نعيشها، هالقطار اللي عم يمرق. هذا النجاح الحقيقي، إنك تطلع من مكان بسيط وتوصل بإحساسك لقلوب العالم كله. واليوم أنا على مسرح بالعاصمة الفرنسية بعد 4 سنين من التفاني للصوت، للغنية، لكل شي. حاسس إنه الرحلة بعدها بأولها، ومع هيك حاسس إنه الرحلة بعدها بأولها، لأنه الإنسان لما بيعمل الشي بحبه بصدق ما بيكون عم يركض ورا الشهرة، بيكون عم يركض ورا النسخة الأحلى من حاله. بحبكم من الشام للعالم. الشام.